السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أصدقائي الكرام، كل التحية والتقدير لكم. أدعو الله لكم جميعا بالتوفيق والنجاح وسعادة الدنيا والآخرة. رسم منظر سهل وبسيط وسريع، دي هتكون رحلتنا النهاردة في هذه الدقائق السريعة. منظر غروب بألوانه الحارة وسطوع الشمس على المياه وسطوع الشمس على العناصر اللي هتترسم في المنظر النهاردة، وخطوات سريعة في وضع الإضاءة في مكانها. زي ما احنا ملاحظين الآن، بدأنا نضيء في مكان الشمس اللي هو أساس الإضاءة ومنبع الإضاءة، وانعكاس الإضاءة في المياه. طبعا السماء من أعلى كده هنديلها باللون الأزرق هكذا، أزرق داكن مائل رصاصي، وبعد كده أزرق فاتح شوية وبالأبيض. هنبدأ ندمج الألوان دي بهذا الشكل السهل مع الألوان الحرارية اللي احنا رسمناها في البداية هكذا. نزود الألوان اللي فيها الحرارة شوية، حرارة يعني برتقالي، يعني كشميري، يعني أصفر حمصي وأصفر فاتح. وفي الأطراف بنخلي الألوان باردة شوية، والحرارة كلها في الوسط. شوف درجات الألوان دي وكيفية دمجها بهذه الخطوات السريعة، والنتيجة إن شاء الله هتكون رائعة رغم سهولة المنظر وبساطته وسرعته. كل اللي احنا حريصين عليه الآن إن احنا نضع الإضاءة في الوسط، انعكاس الشمس في المياه، وبندرج الألوان واحنا رايحين اليمين والشمال، ولكن الإضاءة كلها في الوسط هكذا. كل مرة نزود الإضاءة شوية في الوسط، وبنوزع الألوان هنا وهنا بالنسبة للألوان اللي فيها الحرارة. لسه هنحدد خط الأفق، ساعة ما يتحدد هيظهر بشكل رائع، ولكن بعد ما نخلص دمج ألواننا ننتهي من هذه الألوان ودرجاتها وتدريجاتها بهذا الشكل. شفتم محافظين على الإضاءة في الوسط ازاي؟ هنزودها تاني الإضاءة دي، وهندمج الألوان من اليمين والشمال بشكل أنعم شوية بهذا الشكل. وده خط الأفق. طبعا هيترسم قطعة جبلية بعيد كده، ولكن بعد ما نرسم الشباك القريب ده والمجسم مجسم ظاهر من حائط، وهتكون هنا بلكونة مطلة على هذا الغروب وهذا المنظر. فتحة الشباك أنشأناها الأول، وبعد كده الحائط هكذا، وكلها ألوان في البني والألوان الأصفر الجملي والألوان الكشميري، كلها بتشكل مع بعضها كده أجواء الغروب. هنزود الطرف المبنى ده بالإضاءة الآخر فيبدو مضيء جدا. وهنا بنزود الظل شوية أكتر في الألوان القريبة دي، وببعض الضربات الظلية بعرض الفرشة كده كأنها اهتزازات المياه اللي هتبان من خلف البلكونة اللي هنرسمها بشكل سريع زي ما هنشوف مع بعض إن شاء الله. وتلاحظ أمر إن الألوان بتندمج في بعضها، كل ما بنجيب اللون الداكن الألوان بتبلع بعضها، لأن الألوان لسه طرية. وأنا في الحقيقة حريص إن أنا أرسم المنظر ده بشكل سريع في دقائق سريعة، الرسم ورا بعضه، كي نشاهد كيفية الإنشاء السريع. طبعا لو صبرنا على الألوان شوية بتجف نسبيا، التفاصيل بتكون أسهل بكتير لما بنرسمها على الألوان بعد ما بتجف بقليل، يعني قبل الجفاف بقليل. ولكن يعني أنا بحاول أظهر الضربات بشكل سريع
طبعا القطع الجبلية أبعد فأقرب فأقرب، وكل ما اقتربنا كل ما اللون كان أقوى. وشوف وشاهد معايا وأنا برسم الحرارة اللي هتكون على أطراف الجبل ناحية الإضاءة. شفت الحرارة هنا زودناها أحمر شوية، الأحمر اللي فيه الأصفر، الأحمر الطوبي اللي فيه الحرارة. أطراف الجبال بهذا الشكل وبلون أصفر مضيء. هنزود الأطراف أو بعض الأطراف اللي فيها اللمعة الشديدة متأثرة بضوء الشمس في هذا الوقت. مساحة المية تحت الإضاءة أيضا أضأناها بهذا الشكل، وهنزود الإضاءة في الوسط شوية لتظهر اللألأة وإضاءة الشمس في المياه المهتزة. زودنا الإضاءة خالص في هذه البؤرة لتكون أعلى ضوء، وهنا أيضا في الوسط زودنا الإضاءة حتى تكون أعلى إضاءة على الإطلاق في الوسط، وطبعا مؤثرة على الأطراف الجبلية الموجهة للضوء. بننتهي من المياه تماما علشان بعد كده، أو الخلفية، كل العناصر البعيدة، عشان بعد كده هنرسم البلكونة بخطوط سريعة، ولكن أيضا نزود الإضاءة في أطراف البيت. من هنا طرف البيت متأثر بالإضاءة. كل ده بيكون لك وبيشكل لك وبيديك إيحاء صادق إن في هنا إضاءة وفي هنا غروب، وبتحصل على هذه الأجواء، أجواء الغروب بهذا الشكل. طبعا هنا الشباك سريعا باللون الأبيض بعد المجسم اللي عملناه ده. طبعا الشباك زجاجي، والزجاج عاكس نفس ألوان المنظر وأضواءه. الزجاج بيعكس نفس الألوان المحيطة به. وهنا مجسم أيضا لتفاصيل الشباك، ودمجنا الألوان بهذا الشكل، والإضاءة تحت كده متناثرة. الإضاءة الذهبية في وقت الغروب. خلصنا الخلفية، نبدأ نرسم البلكونة. هكذا ده الخط العرضي الأفقي سور البلكونة، وده الخط البعدي. هكذا سور البلكونة من فوق خطين مثلا يدونا قوة للبلكونة طبعا. أما الخط اللي تحت هنا مش باين، الخط اللي فوق مداريه. وهندي المجسم لهذه الحروف هكذا. مجسم السور السريع مع الحديد اللي نازل بشكل رأسي. شوف معايا هكذا، ده خط رأسي لازم يوازي كل الخطوط الرأسية. وهنا الخطوط الرأسية هنا بين المساحة والمسافة بينهم، لأن المسافة بينهم تعتبر مساحة مش بعدية، مساحة باينة بالحجم الطبيعي. أما الأعمدة اللي كانت على الامتداد البعدي ورا بعضها فمش باينة. وبعض الأرمات في الأعمدة الحديدية دي بشكل سريع
حتى نضع بعد ذلك النباتات المتسلقة والورد الرائع اللي اتعمل بلون أحمر بضربات سهلة وبسيطة، ولكن بنضرب الأول بالظل. هنا ضربنا بالظل، وتبدأ بالأحمر الداكن وبعد كده بالأحمر الفاتح شوية، بندي ضربات فهتبدو كأنها ورود رائعة بألسنة الورود العشوائية يمين وشمال بهذا الشكل، متسلقة على هذا السور. شفت باللون الفاتح شوية، وردي فاتح شوية، بضربات في الأطراف كده، فتبدو وكأنها أوراق الورود الوردية هكذا. وباللون الأخضر بعض الأوراق بين الورود هكذا. بشكل سريع ظهرت الورود المتسلقة على السور، سور البلكونة اللي معانا. وهنا أيضا النباتات متسلقة في هذه الجزئية ضربات، ولكن حريص على إنك ترسم ألسنة نباتية وفروع بهذا الشكل. وبين هذه الفروع هندي بعض الورود أيضا. تلاحظ الأطراف خدناها باللون الفتح شوية، أخضر فتح شوية، وهنا الورود هكذا بلون أحمر داكن، وبعد كده بلون أحمر فاتح شوية وردي، بندي الأطراف وبعض الضربات، فهتبدو بهذه الضربات السريعة تبدو وكأنها ورود بالفعل، ومتسلقة هنا وهنا. خطوات هي في الحقيقة سهلة وبسيطة، بخلاف لما تشوف المنظر منتهي مرة واحدة ممكن المسألة تكون صعبة عليك أو تتخيل الأمر صعب، ولكن هو الأمر سهل بهذه الضربات اللي أمامنا. يا رب نكون استفدنا واستمتعنا بهذه الدقائق السريعة. أدعو الله للجميع بالتوفيق والنجاح والتيسير، اللهم أمين. أصدقائي الكرام، كل التحية والتقدير لكم. ما تنسوش الإعجاب دعما لهذا المجهود، وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة ومعلومات جديدة في الرسم والفن التشكيل. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.